يكونوا وزينات ويكون فين يخدموا. داكشي علاش كنتكلم معاك. كل عام كيخرج عدد الخير. كاين مستثمرين ان شاء الله في هادشي. يسعدني مشاركتكم اليوم إطلاق رسمي لنظام دعم المقاولات الصغيرة جدا والصغرى والمتوسطة من مدينة الرشيدية. حتى 250 مليون ديال الدرهم ديال الاستثمار بصفة عامة ما بقاتش كتطلع على الرباط، كتكون هنا في الجهات، كيكونوا يعني القرارات في الجهات، كيكونوا التوقيعات ديال les conventions في الجهات، والتمويل كيكون كذلك هنا موجود في هذا، وهذا تسهيل بالنسبة للمقاولين. هاد الشريحة ديال المقاولات اللي هي صغيرة ما كانش عندها واحد الدعم في هذيك la charte ديال الاستثمارات اللي كاينه الان. كنشكرك السي غيدي فتح لنا هذا المجال وعطانا انطلاق القافلة الجهوية ديال درعة تافيلالت على اساس ان باقي الجهات غادي ينطلقوا ابتداء من يوم غد. تم تحديد قائمة فروع الانشطة حسب كل جهة، ويتعلق الامر ب 54 فرع انشطة تهم 14 قطاع. في البداية ونبدا على النسيج الصناعي بجهة درعة تافيلالت. جهة درعة تافيلالت تتشكل 83 وحده صناعية. بالنسبة للوحدة اللي راه كنتواجدوا فيها هي وحده ديال انتاج ديال الكسكس اللي كتضم 11 تعاونية. هاد 11 تعاونية فيها واحد العدد ديال 750 امراة. استقبلنا السيد رئيس الحكومة وهضرنا معاه وهضرنا له على المشاكل اللي عندنا، وشكرنا على الوحدة وعلى التمويلات ديال داك ال matériel اللي راه عندنا اللي هو خاص بالكسكس. وكاين الوحدة الثانية اللي هي عبارة عن وحده ديال ال tissage او ديال النسيج، كتضم 15 تعاونية. التعاونيات اغلبية ديالهم نسائية.